عليه الشيخ إبراهيم جمال الفقهاء الشافعية في زمانه. قال الفقيه مدرس الأزهر الشيخ أبو العزاء والسلطان أحمد المساحي الأزهري الشافعي رحمه الله إجازة عن الشيخ نور الدين عليه السيادي الأزهري الشافعي عن الشمس محمد بن أحمد بن حمزة الرملي الشافعي عن والده أحمد بن حمزة عن شيخ الإسلام سيد زكريا بن محمد الأنصاري الشافعي والحافظ جلال الدين السيوطي الشافعي والحافظ شمس الدين محمد السقافي برواية الأول والثالث عن شيخ الإسلام الحافظ بالفضل أحمد بن علي بن الحجر الشافعي وبرواية